السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني خالص. النهارده بقى هعمل معاكم القرنبيط بطريقة سهلة واقتصادية من غير بيض ومن غير خضرة، ومكونات موجودة في كل بيت. عندي كده، كان عندي قرنبيطة جبتها قطعتها وسلقتها في نص معلقة سكر ومعلقة ملح وشوية كمون، وبعد كده شطفتها بعد ما اتسلقت لمدة 5 دقايق وصفيت وسبتها تتصفى في مصفى وحطيتها في اكياس في الفريزر. دلوقتي طلعته معاكم عشان اعمله. عندي كده الخليط بتاعه، كوبايتين ونص من الدقيق، عليهم معلقتين ونص كبار من النشا. يعني كوبايتين ونص الدقيق عليهم معلقتين ونص من النشا. هنقلب كده كويس ونحط التوابل بتاعتنا. عندي كده معلقة ملح كبيرة، بس انا عندي المعلقة كانت صغيرة فعشان كده حطيت كذا مرة. حط كده الملح، وبعد كده هحط نص معلقة كركم كبيرة ونص معلقة بابريكا كبيرة، وهنحط كمان نص معلقة كمون كبيرة، وفلفل اسود برضو نص معلقة، وكمان هنحط نص معلقة توم بودرة ونقلب كده. وبعد كده هحط شطة حسب الرغبة، عايزين تحطوها حطوها، مش عايزين تحطوها بلاش. وهحط نص معلقة كبيرة من البيكنج باودر، واخر حاجة هحطها نص معلقة كبيرة من الكزبرة الناشفة. نقلب كده كويس الخليط، وهنجيب كده علبة او بولة كده وهنحط فيها، نقسم الخليط لنصين زي ما انتوا شايفين معايا كده. هناخد النص التاني وهنركنه على جنب، وهناخد النص وهجيب معانا مية زي ما هتشوفوا كده، وهننزل على الخليط ونقلب كده بالمضرب او معلقة او باي حاجة كده، نقلب لحد ما الخليط يبقى كويس معانا، ويبقى الخليط مظبوط، ولا هو تقيل معجن ولا هو سايل مش بيمسك على القرنبيط. هنفضل كده ننزل المية شوية بشوية، مش هنزل المية كلها. يعني انا مليت كوباية وخليتها جنبي، وبقيت احط شوية بشوية زي ما انتوا شايفين معايا. هقلب كده، ولو احتجتي حطي تاني، عشان في دقيق بيحتاج مية كتير وفي دقيق مش بيحتاج مية كتير. ننزل كده زي ما انتوا شايفين، ونقلب كويس لحد ما الخليط يبقى زي الفل. بصوا نضرب كويس عشان ما يبقاش فيه اي تكتلات معانا في الخليط بتاعنا. بصوا حطيت كده شوية مية، خلاص كده مش هحط تاني. شايفين قوامه عامل ازاي؟ تحفة يا جماعة، وريحته تجنن بجد. هنجيب كده القرنبيط بتاعنا وهننزل بالزهرات بتاعتنا بتاعت القرنبيط في قلب الخليط زي ما انتوا شايفين. بصوا شايفين ازاي الخليط بيمسك ازاي في القرنبيطة، مش سايل منها ولا مكتل فيها. بصوا تحفة بجد. هنزل كده بقية الكمية كلها. بصوا نغلفها كده تمام، وبعد كده هنقفل العلبة وهنحطها في التلاجة لمدة ساعة. عادي ممكن تشتغلي بقى على طول، ما فيهاش اي مشكلة، بس انا لسه عندي شوية وقت هسيبها في التلاجة اجهزها، وبعد ساعة على طول هشتغل بيها. ادي طلعتها من التلاجة بعد ساعة بالظبط. بصوا ريحة القرنبيط تحفة جدا، اول ما فتحت العلبة ريحته جميلة قوي من الخلطة دي. كده هنجيب نص الخليط التاني الجاف اللي احنا سيبناه على جنب، وبعد كده هنمسك الزهرات بتاعة القرنبيط هننزل فيها كده واحدة واحدة وهنغلفها كويس. ده اخر كفر للقرنبيط اللي هو الكفر الخارجي. بصوا بننزل كده واحدة واحدة في القرنبيط ومش هندوس عليها، اللي هو ايه، هنقلبه كده تقليب كده عشان تبقى منعكشة من بره كده وتدينا شكل الكريسبي الحلو اللي احنا ايه عارفينه، اللي زي بيبقى في الفراخ اللي هي الكرانشي اللي بره. بصوا تحفة يا جماعة. نقلب كده. بصوا هو اساسا تحسوا في الاخر الفيديو هتحسوا ان انتوا بتاكلوا فراخ كريسبي كده حلوة كرانشي كده جميلة جدا، تحس انه شبه الفراخ الكدابة. بصوا جميل ومن غير بيض. يعني متخيلين الطعم اللي انتوا هتجربوه ده هيطلع في الاخر من غير بيض، وبصوا تحفة جدا. بصوا هنعكشها كده ونفض كده عليها من الدقيق، وهجيب طبق ارص فيه كل القرنبيط بتاعي. خلص الكمية كلها وهجيب زيت سخن. بصوا بصوا كده شايفين، وعندي كده اهو الزيت السخن،
وهنوطي النار على درجة حرارة متوسطة، وهننزل بزهرات القرنبيط واحدة واحدة، مش هننزل بالكمية كلها علشان خاطر الزيت ما يبردش معانا. لا احنا عايزين حاجة كريسبي كده من بره وطري من جوه وحاجة زي الفل. يبقى ننزل على زيت سخن ونوطي النار على درجة حرارة متوسطة، وبعد كده نروح نازلين بالقرنبيطة واحدة واحدة. شايفين اللون بتاعه؟ والله يا جماعة التصوير ظلمه فعلا. انا عندي الكاميرا برضو مش احسن حاجة عشان كده التصوير باين كده، بس هو حلو جدا يا جماعة، تحفة. لونه احلى في الحقيقة عن كده. شايفين؟ هنحطه كده على شبكة، مش هنحطه على مناديل عشان المناديل ما تطروش معانا. ده شكله في الاخر تحفة جدا جدا. ما تنسونيش في لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات بتاعتي. وعايزة منكم دعوة حلوة. شايفين؟ طري من جوه وكريسبي خالص من بره. هيعجبكم جدا جدا، والناس اللي عندها حساسية من البيض هينفع لها جدا. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.